petite, la moyenne et la très petite entreprise. Ceci dit, ces éléments de la loi qui sont une vraie rupture par rapport à ce qui se faisait dans le passé, comment se matérialise-t-il à la part de loi? Parmi les premiers, volets, c'est l'accompagnement de bout en bout de l'acte d'investissement. Alors que من قبل كان السيري الشباك الوحيد غير بالسميه اليوم يولي الشباك الوحيد et sur le terrain. Ça c'est très important. Et quand je dis l'accompagnement de bout en bout, le CRI devient l'interlocuteur unique de l'investisseur. Alors que من قبل كان كيجي السيري واحد المجموعه ديال التدابير ومن بعد السيري كيصيفطو تيقول له سير عند الاداره الفلانيه والاداره الفلانيه. هاد لا ريفورم est venue pour arrêter هاد les pratiques اللي كانوا كيشكلوا واحد العائق للانفستيسمون وبدوري قبل ما يعني هاد المهام المرضويه اللي تكليف كبير. انا كنت في لو سيكتور بريفي et j'ai vécu ça. Donc ça d'une part. D'autre part, je dirais la loi 47-18, elle a mis dans le même paquet la réforme des CRI et l'instauration de la CREI qui est la Commission régionale unifiée de l'investissement. Il y a de la Commission régionale unifiée de l'investissement, c'est une commission qui regroupe, fusionne l'ensemble des commissions qui existaient en Kibnuna. Jamais l'ASMA ou les Canada, local, restreinte, technique, régionale. Il y a une seule commission اللي كتبت في المشاريع ديال الاستثمار. ولكن هذه الكوميسيون ماشي غير وحدناها وحبسنا تما، وحدناها وعطينا واحد الآلية للاشتغال اللي فريمون اكستريمون ريغارديست. أول حاجة طبقا للقانون ولات لوبليغاسيون دو لادمينستراسيون أنها تعطي جواب على المشروع المقدم في واحد المدة زمنية ما كتفوت 30 يوم. alors من قبل كان بروجي دانفستيسمون ممكن له يجي ويبقى شهور لما نقولوا سنين لاعتبارات عده. هذه الاولى. Deuxième chose, le vote à la majorité هو براسو une grande avancée parce que من قبل كان le projet devait avoir l'unanimité des intervenants كاملين. ولا كان ممبر واحد في لاكت ديال الانفستيسمون ما موافقش لسبب او لاخر كان داك الانفستيسمون ما عمره ما كيشوف الماء. Donc le vote se fait à la majorité. وما حبساتش تما جينا قلنا اوسي لوبوزابيليتي. الى شي ممبر من لو كوميتي دو ديال الاستثمار خل بالمهام ديالو شكون اللي كياخذ يعني كيفوت الضريبه ديال هذا الاختلال هذا هو المستثمر. دونك جينا on a dit il faut que la décision soit opposable aux membres du comité, à son administration et à l'ensemble de sa hiérarchie. C'est-à-dire كلش يجي ويقول لي خصني نتسنى حتى الوزير يرد عليا ويقول لي هادشي ما بقاش. يمين. Et quand il y a vraiment un dysfonctionnement, le CRI a aujourd'hui de par la loi la prérogative انه هو اللي كيوجد هذاك لو دوكيومون ديال ديك لادمينستراسيون في بلاصتها. كيعطيه السي وليسني وكنقول له المستثمر سير يخدم. Et ça c'est vraiment une excellente nouvelle pour l'investisseur. Et bien entendu, quand on dit l'obligation de réponse, on ne peut pas dire l'obligation de dire oui, c'est une obligation de réponse. Ceci dit, s'il y a un refus, pour une raison certainement logique, l'investisseur il a des recours qui sont disponibles pour lui auprès de M. Louali, auprès du comité de pilotage ministériel. Donc, هذا غير نشير لهم باش باسكو بزاف الناس كيتسائلوا تيقولوا لو سيري تبدل لا ريفورم شنو جا جديد. هذا من الامور اللي جات جديده. وبيان سور لو سيري ولا عنده واحد الدور كبير في tout ce qui est impulsion économique régionale et marketing territorial. Ça c'est très important. Donc il y a un deux volets. Maintenant le rôle du CRI, le programme intégré de l'appui de financement de l'entrepreneuriat, il est clair. أول حاجة خصنا باش نهضروا على المواكبة n'est pas le monopole d'un organisme particulier. Mouakaba, c'est quelque chose qui relève du ressort de plusieurs intervenants. Donc, imaginons que sur l'acte d'investissement, il y a des facteurs où il y a l'environnement exogène ou l'environnement endogène. Tout le monde est derrière. Les 5 F de l'investissement qui sont là. Le financement, le foncier, la formation, la fluidité administrative.
et la fiscalité. الدور ديال مراكز جهويه الاستثمار هو في لو رول ديال لا فاميليتي ادمينستراتيف. هذا هو الدور المنوط بالمراكز والدور اللي غادي يعرفوا له واللي عندهم القوه ديال القانون باش انهم يرسخوه ويستعملوه ويكون عنده واحد النجاح. Maintenant, le PIAF جا ان بوان نومي اللي كيجيب واحد الجواب صريح وعريض وبشرى je dirais les porteurs de projets en termes de financement et l'accès au financement. Donc le rôle du CRI du moment il est l'incubateur institutionnel de l'acte d'investir. Donc عندنا المؤسسات هي ديال الاستثمار بشكل خاص. وفاش كنجيو كنقولوا بانه هاد لي ريفورم لما لو بياف ني با يعني واحد ليفينمون ايزولي ان الكترون ليبر كنهضروا عليه اليوم مجموعين. الفكره بدات من لا ريفورم ادمينستراتيف وجايه لو فينانسمون ومازال لا سويت دون لي زيدي elle va continuer. Donc le point d'ancrage c'est le CRI, mais il est fait de sorte qu'il va drainer et transformer avec lui dans une dynamique très positive l'ensemble de l'écosystème administratif qui l'entoure. Donc le CRI concrètement par rapport au PIAF, il joue le rôle de l'accompagnateur administratif. Il a de par la loi les prérogatives de médiation quand il y a un quiproquo quelconque entre l'investisseur ou l'entreprise et l'administration. Et il est le président du comité de pilotage régional du PIAF, qui a pour mission, c'est clair, la mise en œuvre du programme, l'identification des réseaux d'experts et un certain nombre de choses. Maintenant, j'aimerais aussi soulever un petit point, parce que là, vous avez les porteurs de projets qui jouent dans le marché de l'investissement, عندهم تساؤلات متعددة اللي كيحسبوا خصو يسجل بشي لائحة كيحسبوا بأن لو سي هو اللي qui distribue le temps et non pas le financement. Donc كنحاول من خلال هذا التدخل انه الامور تشرح ولكن اللي كيهمني هو النجاعه. Parce que quand on dit une nouvelle mentalité d'administration, c'est une administration qui doit être axée sur la performance, les résultats. Comme ça, le mustmir, il devient le client. Et si on est dans le privé, le client voit qui fait ton chiffre d'affaires, voit qui fait que vous avez un salaire à la fin du mois. Donc on est un peu dans cette même configuration. اللي كيخلصنا في اخر الشهر هو الانفستيسور اللي خصنا نخدموه يعني بجميع الطرق المتاحه لدينا. سي لوي لي كليون سي لوي زعما لو بوان دونتر. Maintenant, il faut accentuer un point, les facteurs de réussite de le programme. Bien sûr, il y a des facteurs qui incombent les partenaires du programme, notamment la coordination de maintenant, le fait qu'il y ait un comité régional parce qu'il y a des spécificités régionales, qu'il n'y ait pas une politique, on va ramener une réponse statique pour une problématique dynamique. كل شهر نتلاقاو الا بغينا شي حاجه تتقاد on pourra. Et bien sûr, l'accompagnement financier et extra-financier. C'est vrai, je pense qu'il est trop facile parce qu'il est, je dirais, le partenaire institutionnel le plus qualifié pour le faire. Maintenant, il y a aussi les facteurs de réussite qui incombent aux porteurs de projets eux-mêmes. Alors, il faut honorer ses engagements. Ce n'est pas un don, c'est un prêt pour faciliter l'accès au financement, mais dans l'optique d'honorer cet engagement avec et il y a pour clore ce que j'appellerais un facteur de réussite amplificateur. Et le projet lui-même. Il ne faut pas qu'il y ait un espèce de me too. Un projet X, un projet X, le financement, nous donnons la même chose. Qu'il n'y ait pas un effet téléboutique. Ce n'est pas le but. Donc, on ne peut pas décréter la réussite d'un projet sur le marché. On peut décréter un certain nombre de choses. Fluidité administrative, facilitation, financement, ça se décrète. On décide s'il peut lancer. Mais il y a un volet qui incombe à l'entreprise, au porteur de projet. Le travail en amont, il doit s'assurer que l'étude de faisabilité est bonne, que le plan, le business plan est bon, parce que il est préférable d'être bien préparé que d'être chanceux, surtout quand il s'agit d'investir. Et pour clore, je pense qu'il est clair pour tout le monde qu'il y a un alignement des astres.
كل شيء دابا يعني كيكون في نفس التوجه. Le CRI va jouer le rôle qui vient comme avec beaucoup d'abnégation et d'enthousiasme et avec les équipes. Et on est dans la bonne humeur. On est là pour montrer un nouveau visage de l'administration et on compte le faire, Inch'Allah, avec, je dirais, de concert avec tous les partenaires, que ce soit du programme ou autre. Merci. المدير العام لمركز الاستثمار الجوي بجهة الدار البيضاء أسقاط. والآن أطلب من السيد هشام السرغيني المدير صندوق الضمان المركزي وممثل وزارة المالية ليقدم لنا آليات برنامج الدعم المندمج للتدعم وتمويل المقاولات. présentation كاينه. السلام عليكم. في الاول بغيت نشكر المنظمين الاتحاد العام للمقاولات المغرب الجديده وباكو في افريكا لهذه البادره الطيبه باش نكونوا معكم اليوم ونقدروا نتكلموا على هذا البرنامج المندمج. وانا هنا باش نسالكم شنو هما الاليات للتمويل بالاغلبيه. بزاف الحوايج نهضروا عليهم شنو هما الاليات ونحاولوا نبسطوا باش نعرفوا شنو هما الاليات، شنو تجيب هذه الاليات وشنو هو المنتظر من هذه الاستراتيجيه. جبت معايا واحد بارك الله فيك. اذا باش نعرفوا علاش نتكلموا تقدر تدوز الله يعطيك السر الثانيه. شكرا. بحال قلنا في تنفيذ التعليمات الملكيه كل الاطراف المعنيه، وزاره الاقتصاد الماليه، بنك المغرب، المجموعه الماليه لابناق المغرب، خدمنا في واحد الدراسه باش نعرفوا شنو هما الحلول والوسائل الكفيله باش نعطيو واحد الدفعه جديده لمن التمويل ديال الفئات اللي يشملها الخطابات الملكيه السريه. العديد واحد الشريحه كبيره من المقاولين الولوج للتمويل واعيين، واليوم كنا خصنا نلقاو شنو هو الحلول اللي غنمكنوا باش سوق التمويل تكون سهله لهذه الشريحه من المقاولات. وبحال كذا الهدف شنو هو تبسيط الولوج للتمويل عبر واحد النظام تكون متكامل، وهو الانطلاقه فيه اليات التمويل، ولكن ايضا ديال المواكبه اللي نقدر نتكلم عليها في الاخر، ولكن بالاغلبيه هما المشكل ديال شنو هو الاليات ديال التمويل. وتم رسم واحد الصندوق اللي فيه 6 مليار 3 مليار ديال الدوله على 3 سنوات، والقطاع البنكي ايضا 3 مليار على 3 سنوات، وفي اطار التعليمات الملكيه 2 مليار جديده للصندوق الحسن الثاني للتنميه اللي عطى 2 مليار للعالم القروي. وكاين واحد التتبع شهري ديال هذه الاستراتيجيه باش نتمكن تكونوا بواحد الاصلاحات ما كانت لازم. باش نفهموا مزيان على داك 8 ديال المليار، كلشي كيشوف على 8 المليار هي الاموال اللي غنعطيوها للقطاع البنكي باش يمول. 8 مليار ماشي فلوس اللي غتعطى القطاع البنكي، القطاع البنكي عنده فلوس تيتمول عبر السوق، تيتمول عبر ولا خصو يعاود اعاده التمويل من البنك المركزي. هاد 8 المليار غتمشي كدعم او لا باش تواكب التمويل البنكي، وانا غنفسر كيف تقدر تدوز معاك. اذا هاد الاليات اللي كاينين 3 اليات تمويل. كاين 2 اليات ديال الضمان واليه ديال التمويل المشترك مع القطاع البنكي. باش نفهموا الضمان قبل ما نقول لكم شنو هي الاليه الاولى ديال الضمان، باش نفهموا شنو هي اليه الضمان. اليه الضمان معموله باش تفتح باب التمويل العديد من المقاولات. علاش؟ حيت كيف تيكونوا بعض المرات 2 مشاريع بحال كتلقى ان المقاول بحال المشكل واحد يقدر يولج التمويل وواحد ما تيقدرش يولج التمويل. علاش؟ لان يمكن المشروع 2 عندهم واحد شي حاجه ديال النجاح، زعما واحد لا شونس دو ريوسيت، غير المشكل هي ان واحد يكون عنده الضمانات وواحد ما تكونش عنده الضمانات.
اذا واحد تقدر يدوز التمويل الاخر ما تقدرش يدوز التمويل. آلية الضمان تتحيد هاد يكونوا لي زينيغاليتي اللي تيكونوا، والباب ديال التمويل تتحل بالعديد من المقاولات. واليوم بهذه الآليات كيف تكون عندك أقل من 5 سنوات إما حال المشروع أو عديتي في المقاول ديالك وسط توجه التمويل، درنا جميع المقاولين سوا. كل شيء يقدر المشكل ديال الضمانات ما بقاش. شنو تيبقى؟ تيبقى المشروع والمقاول هما اللي تيديروا لا ديفيرونس. اذا غدا حتى واحد ما يقول لك انا ما تقدرش توجد التمويل حيت عندك مشكل ديال الضمانات. الضمان تجي وتتهبط المخاطر ديال القطاع البنكي باش نتفاهموا، المخاطر ديال القطاع البنكي اي تدخل ديالنا شنو نقولوا البنكه، تنقولوا لا مولتي المشروع نجح تبارك الله، ما نجحش تناخذوا واحد القسط ديال الخساره الاخيره ديالك. شنو الخساره الاخيره ديالك؟ هي ان ولا القرض ما تخلصش، القطاع البنكي تيدير جميع اللي عليه، وكيف تبقى له واحد الخساره اخيره. نقولوا كريدي فيه 100 ودوز 3 سنين هو تيحاول باش يدير لو ريكوفرمون ديالو، وفي الاخر تيقول على 100 راه دخل غير 30، اذا 70 هي الخساره الاخيره ديالو. وهذه الخساره الاخيره صندوق الضمان المركزي تياخذ اطار مطلق 80%، وطلعناها 80%. هادشي باش نقول لكم شنو؟ انه هو الدعم ماشي لازم يكون ديريكت، هو دعم غير مباشر. تنحاولوا نصوم نحلوا الباب للتمويل، وبيني وبينكم شنو نمكنوا المقاولين يولجوا للتمويل. اي هذا العقبه اللي كانت، ذاك الباب ديال التمويل اللي كان مسدود راه تيتحل. المقاولين يقدروا يدخلوا لعالم المقاوله وعالم ديال نقولوا ديال سوق التمويل، ولكن كيف الباب تيتحل كل شيء تيولي عنده لي ميم غير لي ميم دوا. كل شيء عنده لي ميم غير لي ميم دوا، ان ماشي حيت كاين الضمان تكون عندك احسن من الاخرين. ماشي غنديروا واحد الفوارق جديده، حيدنا فوارق ما نحلوش الفوارق الجديده. اذا بفضل آلية الضمان التمويل تيتحل. واليوم في المغرب تنعرفوا ان المغرب صندوق الضمان المركزي هو في الرياده في افريقيا في العالم العربي، وبين 20 و 30 اول مؤسسه للضمان في العالم. الوغ الآلية الأولى شنو هي ضمان الطلاق؟ تنقولوا على تنتكلموا على مقاولات ديتي اللي عاد باغي يخلق المقاوله وعنده مشروع. كان مقاوله صغيره جدا، كان حريفي، واحد اللي عنده نقولوا الفكره باش غادي يحل واحد المقاوله نقولوا انوفونت ستارت اب، اللي عنده فكره مرحبا يقدر يولج للتمويل ولا يقدر يطلب الولوج للتمويل. ولكن كان خصنا نديروا هذا الوقت نقولوا على تنتكلموا باش واحد يفهم. فتنشاطوا تنقولوا المقاوله رقم معاملات ما يفوتش 10 مليون ديال الدرهم. درتي 10000 باغي دير 10000 درهم، باغي دير 500000 درهم، باغي دير مليون، ما كاين مشكل. رقم معاملات ما يفوتش 10 مليون ديال الدرهم. تنهضروا ايضا على هذه المقاوله، واش خصك تكون هذه المقاوله خلقتها وبعد خصني نخلقها بحال غير ما تفوتش 5 سنين. نمشيو ديما فكره ان المقاول خصك الوقت اللي باغي يخلق المقاوله على التمويل، لا راه كلشي تيبان ولا ابلاك هما يقولوها لكم. 5 سنين الاولى 5 سنين اللي خص يكون واحد الدعم للولوج للتمويل للمقاولات، لان 5 سنوات لي تكنيسيان تيعيطوا لها لا فالي د لا مور. علاش؟ باسكو داك السنوات تكون واحد المقاوله عاد تحاول باش تقبض السوق ديالها، باش البرودوي ديالها يقدر يقبض، ولا ما كانش عندها واحد الولوج للتمويل ساهل راه تقدر تموت. وتيبان لنا ان الحاجه الاولى ديال لا مورتاليتي ديال المقاولات في هاد 5 سنوات شنو هي لاسفيكسي فينانسيير، ان ما تبقاوش للتمويل. 40 او 50% ديال المقاولات اللي تتموت. ثانيا علاش نهضروا على التمويل؟ كنهضروا على التمويل اللي ما تيفوتش 1,200,000 درهم. اذا ها هو كيف الواحد كيشوف هاد الثلاثه وتيقول انا واش هنا او لا، راه يعرف واش يقدر الولوج حيت العالي تيطلبوا لنا تيقول لنا انا عندي ديبلوم، انا عندي. حنا ماشي مسطره اداريه او لا نقولوا لي ريكروتمون، حنا
في افكار ديال المقاولات اللي عنده مشروع تنقولوا ماشي غير افكار تنقولوا على مشاريع دروسه مزيانه وهذا مرحبا يقدر يمشي للوروج التمويل عن القطاع البنكي شنو هو اللي تيمول هو تيقول واش غياخذ هذه المخاطر ولا ما ياخذوش. ثانيا ولا ما كنتيش موجود ان غير فكره وباقي تفوتو كاين العديد من المتدخلين غتكلم عليهم الاخ ديال السيدي اللي تقدروا يعلموكم يقولوا لكم ها كيفاش تقدر دير المشروع ديالك ها كيفاش تقدر نعاونك وعلاش باش يوجدك ليش باش واش تقدر توجد التمويل داكوغ باش نبقاو فاهمين ان الوجود التمويل تيبقى القطاع البنكي هو اللي تيكون واش غياخذ هاد المخاطر. الوغ القروض تضمنوا القطاع البنكي بحال قلت لكم 80% من الخساره الاخيره ديال القطاع البنكي وباش نديروا واحد الحساب